ايه؟ ان شاء الله يا رب كلكم تكونوا بخير، كل سنه وانتم طيبين، عيد مبارك عليكم. وليلى هتقول لكم ازيكم عاملين ايه وكل سنه وانتم طيبين، وما تنسوش تعملوا لها لايك وشير وسبسكرايب وكومنت حلو زيكم، وهي جايه توريكم هدوم العيد بتاعتها مشتريها من عند تارجت. هدوم البيت وهدوم هدوم البيت وهدوم الخروج. الجلابيه دي ب 10 دولار. هاتي يلا. وريني. ودي بجامه شورت ومنطلون وتيشيرت فراوله اهو. دي ب 15. استني لما نوريها لهم حلو. ادي الشورت والمنطلون والبيجامه. هي دي هي دي. استني استني. ودي بيجامه ثانيه. اهي الثلاث حتت دول حلوين. دي البيجامه اهي، التيشيرت اهو، وشورت. استنى لما نقول لهم دي بكام. الحاجات دي جايباها من تارجت. دي ب 14، يعني فرق الدولار وهيحط لها منطلون. انت هتبهوليهم. ودي واحده ثانيه اهي شورت، هي علشان الصيف وعشان العيد. تيشيرت وشورت دي برضه ب 14. ودي دي لونها جميل، الشورت والمنطلون والتيشيرت. ده انا حابه ان هما الثلاث حتت دول ب 15. لا خلينا في حاجتك انت الاول. وده منطلون عليه فراوله، ده بتاع خروج ب 6 دولار ب 7. وده فستان العيد اهو، فستان العيد اهو. استني استني عشان هما لسه ما شافوهوش. لا استني استني عشان هما لسه ما شافوهوش. ده فستان العيد اهو بتاعها، الواناته جميله. وادي الظهر بتاعه. وده ب 30 بني؟ يا ب 30. شكله حلو. هاتي. هي سريعه مش عارفه ليه. وده جميل جدا عاجبني انا. دوت القماش اللي هو الورده بارزه، شكله حلو اللون البنفسجي. ادي الوش بتاعه اهو، وادي الظهر اهو. من ورا الحزام ده تربطوه في يونكه يبقى شكله حلو. هي الفساتين دي بتبقى موجوده في الايام في الوقت ده، ساعة العيد اللي هو عيد الإستر اللي هو بتاع الأرانب أو بتاع شم النسيم، بيبقوا موجودين للأطفال اللي لسه مولودة ولحد يفتكر 10 سنين. بيبقى شكلهم جميل قوي وبيبقوا غاليين. هما دلوقتي نازلين على سير ب30، لكن قبل كده بيبقوا ب50 وأكتر، وفي المول بيبقى أغلى عن المحلات. وريني اعملي كده اهو. ودي تيشيرت ابيض، ده بتاع خروج برضه. ارفعي لفوق كده سنه. ده مع بنطلون الفراوله. مع البنطلون الفراوله. يا فراوله يا فراوله. ده انا ما كنتش عارفه ان البيجامه اللي انت قلت لها فراوله برضه طلعت فراوله. فكرتها فراوله وبتاع ده وموز. اوكي. وده بتاع البيبي اخوها. اهو قولي امسكيه امسكيه. ده بتاع البيبي، هدوم البيبي بتاعت العيد. خد يا بيبي. ده مش باين اهو. امسكيه معايا. منطلون جينز بتاع البيبي برضو من تارجت، من عند تارجت، بس ده معرفش الاسعار عشان هم مقطعين من عليه الورق. لكن بحاجات ليلى لسه جايبينها اول امبارح. هدوم ال ايه ده ايه ده، ده البيبي متهيأ على الاخر وليه حزام اهو، متهيأ على الاخر وليه حزام والبنطلون بجيوب زي الناس الكبيره اللي هو الجيب اللي هنا مش نشيل العاديه. وادي ده شورت. انت هتجيبي كلهم شراط ومناطيل؟ طيب. وادي اهو شورت تاني يا اورنج. انا هي ده، انا دي انا هي ده. مدام الاورنج اللي هناك، هاتي الاورنج ده بقى. لا
ايوه ده اهو. يا ده ده مع البنطلون ده، شفت زي ماشيين سوا؟ ياه استني ياه، ارفع انت ايدك وانا ارفع ايدي اهو. لا ارفع ايدك عشان يشوف ده عميق اهو. ما انا ماسكاه معاك عشان يبان طقم مع بعض، لونه حلو جميل، تعيشوا وتلبسوا. وده برضو حلو. لا حلو، ما تقوليش على حاجه نو. مش معنى حاجتك انت لما لو قلنا عليها وحشه مش هتزعلي؟ اي كل حاجه حلوه. وده قميص مهيأ بتاع عامل زي بتاع البدله، دول شبه بعض بقى بس كل واحد ليها رسمه. اه هما الثلاثه بيبقوا ممكن يكونوا جايبين طقم واحد عشان قريبين لبعض. ده مرسوم عليه سفينه سفن، وبتاع ليلى او الفيديو ليلى مرسوم عليه عربيات، والاخير مرسوم عليه نخل وكوره بحر، حاجات تبع البحر يعني بتاع الصيف. مش شبه بعض يعني. وده زي البنطلون الاولاني بتاع تارجت بس ده بقى لون زيتي. اه ده اغمق شويه. تاني حاجه اوكي، حطي حاجات البيبي بقى هنا شورت احمر، وخلينا نشوف حاجتك انت علشان ايه الحاجه بتاعتك انت اللي معرفناش نشوفها. حلو منك يا دي البلوزه بتاعتك ايه، خليها هتلبسي الفستان. اوكي يا طيب استني لما نوقفه. هتلبسي انا فستان، هات الفستان بتاع ليلى اهو اتضيري، وريهولهم من ورا. لا لا لما تنزل وتقف يبقى كامل، يبقى باين يعني كله وصوريها، لكن كده مش باين كله. هي وقفت بس على البتاع علشان توريهولكم. وادي الفستان التاني اهو. استني استني خليكم واقفه من قدام يشوفوه الاول. اهو هو ده التاني كان اطول، ده اقصر شويه. اتضيري بقى من ورا، والشيفونه بتاعته اهي، هي لابسه بنطلون اهو، شكله حلو. يلا اعملي بقى برويت، لف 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 كده. ايوه اللي عندهم 40 سنه بيعملوا كده يا اختي. هتقلعي؟ وادي البنطلون الفراوله ده بتاع خروج. لما الباقيين بجمال. ده اللي عاجبني اكتر حاجه اللون بتاعه. ها؟ من قدام عليه قلب، انا اللي منقياه عشان كده عاجبني. والتاني الفراوله برضه، والتاني الفراوله ده شكله حلو برضه. بس البنطلون معندوش فراوله. عليه قلب. اه البنطلون عليه قلب. ودي ال اما فين الموز؟ مديني موز. اهي. مديني والفراولة هو اهي، والشورت عليه فراولة بس. لما البنطلون عليه قلب زي التيشيرت ده ما هو عليه قلب. اهي. اللي عاوز فراولة وموز يجي ياخد من عند ليلى. يلا ودي لبس العيد بتاعهم. وان شاء الله الفيديو يعجبكم، واعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب وكومنت حلو كده زيكم، واتفرجوا معلش على الفيديوهات كلها علشان هنرجع نعمل 4000 ساعة. عشان ربنا يقدرنا واشتغل عليها من اول وجديد. وقولوا لي عاوزين فيديوهات ايه انا وليلى قبل ما امشي عشان خلاص. لا العيد جه، كل سنه وانتم طيبين. وهمشي بقى، مش هشوفها الله اعلم هشوفها تاني امتى. قولوا لنا عاوزين فيديوهات ايه نعملها لكم انا وهي او انا لوحدي، ونقول لكم كل سنه وانتم طيبين، وان شاء الله كلكم تكونوا في احسن صحه واحسن حال، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.